l'ouverture le mercredi. L'Arba'a, Inch'Allah, عاد غيتحل هاد السانكيام ايطاج. دونك اليوم ما كاين والو. دونك اليوم واخا تجيو راه ما كاين والو حيت ما محلوش ليطاج. هادشي بحال اللي كتشوفوا غير لينوغوراسيون ديال ليفينمون. فوالا باش تشوفوا بليز او موان دورو الدورة. لو غران الفا دونك تايجر توز دونك لو غران الفا هو فين غادي يكون فيه ان شاء الله الاربعاء ان شاء الله. ماشي اليوم لوفيرتور لو ميركودي ان شاء الله غادي تكون لا غونتري ان شاء الله. دونك غير باش تشوفوا دابا شوفوا بليز او موان كنضربوا واحد الدورة juste pour avoir une idée. كيف ما كتشوفوا داكشي سي hyper bien organisé. Et en plus de ça, كيف ما كتشوفوا ليطاج راه معروف ليطاج ديال الفا راه فيه دونك 1000 متر كاري. دونك هندا سي با برايمارك مي اوتليت ديال الفا في لا مارك برايمارك. دونك سي با برايمارك ديريكت. فوالا باش تشوفوا خليكم معايا باش نضربوا واحد الدورة. Donc pour les prix, les prix resteront les mêmes, les affichés en euros. Ça veut dire, on a comme un exemple. Donc ça veut dire par exemple 10 euros, 1 euro est égal à 11 dirhams. Donc on a 10 euros 11 dirhams, moi j'ai comme la somme. Par exemple, le plus léger 176 dirhams, on a 16 euros. Par exemple, le prix ou la 17 euros. Qui prend le prix هو. خصكم تجيو تشوفوا حيت هادشي راه غادي يطير. ها هي لابارتي اللي كتشوفوا كاين حتى الصبابات. ابراهيم بنوي بوغهم مازال غيجي كثار من هذاك الشيء كاين بوغهم موجود. دونك اوم فام اي اونفون بحال اللي قلت لكم لوفيرتور ان شاء الله لوفيرتور لاميا لوفيرتور ان شاء الله الاربعاء ان شاء الله. هاد الاربعاء هذا اللي كاين تما فين غادي تكون لوفيرتور ان شاء الله ديال ماغازان في السانكيام ايطاج. لي فيتمون غارسون كاينين. دونك كوتي اونفون كلشي بحال نفس الثمن اللي افيشي اون اورو لو ميم غيكون فهمتيني بلا فالور ديالو بالدرهم. صافي ديال 1 اورو ايت ايغال 11 درهم. دونك كتشد هذاك لا فالور غضربها ب 11 درهم وتعطيك الثمن. دونك نفس الثمن اللي كاين اون اورو غيكون افيشي اون درهم. هو النيت ما كاين حتى شي حاجه. Donc un seul étage pour le moment. كيف ما كتشوفوا هادشي غير في الديماراج غير un seul étage. Mais par contre c'est un étage de 1000 mètres carrés اللي كبير بزاف فيه بزاف ديال لي شوا. راه مازال ما درناش كلشي. Donc pour l'instant اللي كيسولني على Primark volet maison. Donc c'est juste pour الحوايج هما اللي كاينين. Tu veux te connecter depuis mon téléphone? هما كتشوفوا هاد العلامات بحال هادو هما اللي غادي يبانوا لك اللي كيبينوا داكشي ديال الدراري الصغار. بيجاما وي كاينين لي بيجاما بون كاينين لي بيجاما والثمن غادي يعجبكم بزاف الثمن. كاينين البيجامات صحاب بيجامات عرفنا بان برايمارك معروفه بالبيجامات. كاينين البيجامات اللي كاينه تشوف بحال دابا هادو ديال الدراري الصغار. هانت بحال دابا هادي دايره 143 درهم تبع لي ما تبدلاتش. والبري بري 13 اورو اللي كتضربو ب 11 راه كتعطيك 143 درهم. شتي 13 اورو 143 درهم موان شير. هادشي اللي كاين. نو با ديجا اوفير ان شاء الله غادي يتحل ان شاء الله الاربعاء ان شاء الله. هاد الاربعاء في السانكيام ايطاج فين غادي يكون بلوز او موان لوفيرتور باش تجي تشوف. شو داكشي بليزاج كلشي. هنا كاين كاع كاريمون تي بور لي بيبي. كاريمون تي بور لي بيبي هما شي من 0 موا. هادشي عجبكم هادشي كازا. مرحبا بسي اشرف في الصالي مرحبا. هنا كيف ما كتشوفوا هادشي بور بيبي. كنمشي نشوفو شي بلوز او موان لي بيجاما هما اللي كنسوي دي بيجاما دايما بتيت بارتي ديال لي بيجاما. هما دونك لي زورير ديالنا اون اي اوفير دو lundi jusqu'au dimanche. Donc 7 jours sur 7 de 9 à 20h pour la nuit.
دونك لادريس افنيو دو مير سلطان ديفون الكونسولا ديال فرنسا شي حدا تقريبا. هما باش تجيو تشوفوا هنا بلوز او موان هذا بحال اللي قلنا لكم حنا كنحلوا 7 جوغ سور 7 من 8 الصباح حتى 9 ديال الليل عند كيستمع. بيجاما فام كلشي كاينين لي بيجاما لي معروفين هما كاينين بلوز او موان دونك بور تو لي باركا لي الدراري غادي تبرعوا ان شاء الله. لي بيجاما هانتا شوف ها هو شوف بيجاما شو كي داير تمام. هما بيجامات واحد اخرين انواع واحد اخرين ديال البيجامات. دونك عندنا ان فواتوريي اللي عندنا الناس اللي كيسولوا على الباركينغ. كاين ان فواتوريي كيباي دونك 20 درهم 20 درهم لو سيرفيس. كاين ان فواتوريي تعطيو ساروت هو كيتكلف كلشي دونك تقدروا تجيو. دونك لي مارك هادي براي مارك. هاد الشيء اللي كتشوفوا دابا سي لا مارك براي مارك اوتليت كوليكسيون اوتون ايفير 2020 ديال 2020 لا كوليكسيون صافي. دونك اوتليت سي با لا ديرنيير كوليكسيون. هما كيف ما كتشوفوا لي بيجاما. Donc on peut pas venir aujourd'hui puisque donc l'étage مازال ما محلوش. غيتحل ان شاء الله نهار الاربعاء ان شاء الله باش نقول للناس الاربعاء. De toute façon vous allez trouver واحد لو بوست راه غنديرو في لي ريزو سوسيو ديالنا دونك في باج فيسبوك و انستغرام غادي يكون غنديرو لكم لا دات ديال لوفيرتور ان شاء الله اللي غادي تكون الاربعاء لو ميركودي. دونك تقدروا تجيو ديك الساعه في السانكيم ايطاج غتقدروا تجيو. دو فاسون في المغازان كامل كاينه لا سيناليتيك باش تطلعوا ديريكتومون لو مغازان. دونك ما غاديش يكون عندكم شي مشكل باش تشوفوا. دونك بيان سور غيكون ان سيستيم دو ليفريزون ان شاء الله باغ واتساب بالنسبه للناس اللي ما كاينينش في كازا. دونك غيكون عندنا ان سيستيم دو ليفريزون باغ واتساب ان شاء الله. كوم سا توت لي فيل بوفون بروفيتي من هادشي هذا. سي لو كوتي اوم. دونك الميركودي ان شاء الله تقدروا تجيو مع هادو. دونك هادو سي لي جاكيت. دونك هذا سي لو كوتي بلوز او موان اوم. انا دابا انا في لو كوتي اوم. دوت فاسون بحال اللي قلت لكم هادشي كيبان ها هو لا سيناليتيك اللي كتبان. انا دابا غتعرفوا بانه سي بور اوم. دونك بالنسبه للناس اللي كيسولوني غادي تكون لا فونت باغ واتساب. دونك لا ليفريزون ديريكتومون في واتساب. دونك هادو التريكوات هما كيف ما كتشوفوا. ابار سا دونك كاينين دي باركا يا توت سورت دو vraiment. Donc tout est prêt, il y a donc minimum 5 caisses. Voilà. Donc هما كيف ما كتشوفوا كلشي موجود ان شاء الله. غادي يكون الاربعاء تقدروا تجيو. دونك هذا كوتي فام. عيالات غادي تبرعوا مزيان ديال بصح تمام. دونك لو بري ريست لو ميم لي افيشون ان اورو سوف كو هو بالكذا. دونك بور لي بري بحال اللي قلت لكم سي دي بري اللي غادي يبقاو افيشي اون اورو ياك. و لا كونفيرسيون ديالهم غادي تكون اون درهم. صافي دير بحال دابا باغ اكزومبل جو في فو دوني ان اكزومبل هو خليكم معايا كيف ما كتشوفوا. دونك سا كوت 16 اورو ياك 16 اورو الا ضربتها في 11 غادي تعطيك 176 درهم. دونك لو بري اون اورو بالدرهم ما بدنا حتى شي حاجه. لو بري سون تري انتريسون. il faut voir que ملي كتكوموندي من برا راه كتخلص بالاورو عاد كتم جايك في لا ليفريزون. دونك سي لا ميم شوز سوف كو هنا ما تكونش عندك لا ليفريزون غتجي المغازان وغديه. دونك مرحبا ان شاء الله. بور الناس اللي كيسولوا دونك اسكو اون لين غيكون واحد السيستيم دو ليفريزون باغ واتساب بور لو مومون ياك مي غادي يكون. Donc Tu restais là, t'as eu ta carte ou pas? Tu la récupères et tu chopes maintenant. حتى العيالات غادي يكونوا مبرعين ان شاء الله. غادي يكونوا مبرعين. موجودين لي بيجاما غادي يتبرعوا بلي بيجاما بور فام
دونك اونفون اكثريه اونفون اي ما تنساوش داكشي غيبقى غادي وكيجي سلعه تبقى غادي وكتجي سلعه تبقى غادي وكتجي فهمتي دونك العيالات غادي يكون فيهم دوك القضيه مزيان دو فاسون لو لايف غادي يبقى وتقدروا تشوفوا دونك الديبي ديال لا فيديو لان شفت بينت دونك تو سكي بيجاما et on va refaire et refaire donc d'autres vidéos ياك donc plus ou moins حنا يلاه شفنا دابا عاوتاني لو كوتي فام pour l'instant on n'est pas encore ouvert مازال ما حالينش ما غنحلوش اليوم الاربعاء ان شاء الله غادا يحل دونك غيحل ان شاء الله المحل دونك لو ميركودي عاد غيكون عندنا ان شاء الله لوفيرتور ديال هذا في 5e ايطاج مير سلطان دونك بلوز او موان دابا راه ماشي غنوري داكشي اكزاكتومون مي تشوفوا جوست بوغ افوار اون ايدي جلوبال بعداك راه بينكم كوا كاينين ديال لي زونفون فام اي اون دونك اونفون في بلوس بيبي حتى لي بيبي عندهم Donc pour les yallah, ils nous ont rejoint sur la vidéo, on a déjà fait donc le tour côté enfant et tout ça. Vous pouvez revoir donc là notre vidéo sur Instagram TV.